السلام عليكم، ازيكم يا شباب؟ ايه الاخبار؟ هنتكلم النهارده عن افضل افلام العربيه 2019 من وجهه نظري الشخصيه، ونظرا لاني للاسف ما شفتش افلام عربي كتير في 2019، فدي تبقى قائمه مختصره لافضل 5 افلام بس في 2019 من وجهه نظري. وللاسف برضو القائمه دي هتبقى كلها افلام مصريه، عشان ما اتفرجتش على ولا فيلم عربي مش مصري السنه اللي فاتت. فيا ريت اي حد شاف فيلم مش مصري وعجبه، شايف انه يستحق ان الواحد يتفرج عليه، ترشحه لي في الكومنتات. يا عم مجاهد انت ظالمني. I've abandoned my child! ورحمة ابويا انت ظالمني. I've abandoned my boy! بايديه اللي انت بنيته مع ابويا طوبة طوبة. كرم بيسلم عليك وبيقول لك القرد على النخل. بيعمل ايه؟ يجيب جوز هند. وهند رأيها ايه؟ عايزينك في جريمة قتل. اخد 100 باكو، خلوها 50 باكو. واضح ان احنا مخترقين. ونبدأ القائمة بالفيلم رقم 5، هو فيلم نادي الرجال السري. نادي الرجال السري فيلم من إخراج خالد الحلفاوي وتأليف أيمن نطار، وبطولة كريم عبد العزيز وغادة عادل وماجد الكدواني وبيومي فؤاد. الفيلم بتدور قصته عن أدهم دكتور السنان اللي بيقوم بدوره كريم عبد العزيز، والمشترك في نادي الرجال السري. نادي الرجال السري اللي ممكن نلخص وظيفته في إنه نادي بيساعد الرجالة إنهم يخونوا مراتاتهم من غير ما يتقفشوا. أدهم بيقابل فؤاد اللي بيقوم بدوره ماجد الكدواني، واللي بيعجبه موضوع نادي الرجال السري ده، وبيحاول يخش معاهم النادي، وعايز أدهم يصيعه زي ما كان الليمبي بيصيع علاء ولي الدين الله يرحمه في فيلم الناظر. ببساطة الفيلم موجود في القائمة دي عشان هو أكتر فيلم مصري ضحكني من فترة كبيرة. الفيلم ممكن مش قوي على مستوى القصة، بس أنا كنت داخل الفيلم عشان أضحك وخرجت من الفيلم مبسوط، وده كان كفاية عشان يبقى نادي الرجال السري وخامس أحسن فيلم عجبني في 2019. يعني الحرب خلصت وانتوا انهزمتوا اذا مش منتبهين. احنا مش هندافع، احنا نهاجم. في المركز الرابع بيجي فيلم الممر، الفيلم اللي مصر كلها اتفرجت عليه تقريبا لما اتعرض على التلفزيون من فترة قريبة. الفيلم من إخراج وتأليف شريف عرفة، ومن بطولة أحمد عز وأحمد رزق وإياد نصار وأحمد فلوكس وأحمد صلاح حسني ومحمد فراج وناس كتير قوي. أحداث فيلم الممر بيبتدي مع نكسة 67 واستعداد الجيش المصري لحرب الاستنزاف، اللي بتكلف الضابط نور اللي بيقوم بدور أحمد عز بمهمة نوعية لتدمير واحد من أهم المعسكرات الإسرائيلية في سيناء، بالاستعانة بقوة من القوات البحرية بقيادة أحمد صلاح حسني. وحقيقي الفيلم يعتبر نقلة كبيرة في صناعة الأفلام الحربية في مصر، وأقدر أقول إن الفيلم كان أفضل مما توقعت شخصيا على مستوى المؤثرات البصرية والمواجهات سواء الفردية أو الجماعية. على مستوى التمثيل يتراوح ما بين جيد وبرنس السنين، نخص بالذكر في حتة برنس السنين دي إياد نصار ومحمد فراج ومحمود حافظ. أحمد عز كان كويس جدا، بس الصراحة حتة إن ظابط وقائد وضارب بوتوكس دي كانت مضايقاني الحقيقة. أتمنى تجربة الأفلام الحربية دي تتكرر كتير، لأن أكيد مصر عندها قصص قد كده تتحكى في بدل الفيلم 50. بيجي فيلم الكنز 2 أو الكنز الحب والمصير. الفيلم من إخراج شريف عرفة وتأليف عبد الرحيم كمال، وبطولة محمد سعد ومحمد رمضان وأحمد مالك وأحمد رزق وهند صبري وروبي وأمينة خليل وهاني عادل وغيرهم كتير. فيلم الكنز الحب والمصير هو استكمال للجزء الأول من الفيلم، واللي بيحكي عن رحلة حسن في البحث عن الكنز من خلال الفرجة على التسجيلات اللي سايبها لأبوه اللي هو بشر. الفيلم بتدور أحداثه في 3 حقب زمنية مختلفة: العصر الفرعوني وحكايات حتشبسوت، والعصر العثماني وحكايات علي الزيبق، والحاضر وحكايات اللي هو بشر ورحلة حسن في البحث عن الكنز. وإزاي 3 حقب زمنية دولت مرتبطين ببعض متشابهين في نقط كتير جدا. الفيلم ممتاز على المستوى التمثيلي، بالذات من الأستاذ محمد سعد وثنائيته مع أحمد رزق، مرا بهدن صبري وروبي وبقية الكاست كله. جزئين الفيلم الحقيقة بيعيشوك في حالة مختلفة، وبياخدوك في رحلة غريبة بعيدة عن الواقع، وبيساعد في ده جدا الموسيقى التصويرية الممتازة من هشام نزيه، والسيناريو الرائع من عبد الرحيم كمال، والديكور المبهر والتباين العظيم ما بين ال3 حقب زمنية المختلفة. لا تخاف ولكن احذر. في المركز الثاني بيجي فيلم الفيل الأزرق 2. الفيلم من إخراج مروان حامد وتأليف أحمد مراد، وبطولة كريم عبد العزيز وهند صبري ونيللي كريم وإياد نصار. بتدور أحداث الفيلم بعد مرور 5 سنين من أحداث الجزء الأول،
بعد ما دكتور يحيى بيتجوز حب حياته لبنى، بس بسرعة بيمل من الحياة الزوجية وبيرجع للشرب تاني، لحد ما يجيله استدعاء من قسم الحالات الخطرة في 8 غرب عشان يقابل فريدة اللي رافضة تتكلم غير في وجود دكتور يحيى. وبتبتدي رحلة الدكتور يحيى اللي بيحاول يحل لغز مرض فريدة وعلاقته بنائل عفريت أو أيا كان تصنيفه إيه اللي كان راكب خالد الصاوي في الجزء الأول. حقيقي الفيلم على مستوى القصة مضافش جديد عن الجزء الأول، نفس القصة تقريبا ونفس تسلسل الأحداث، بس على مستوى الإثارة والرعب والتشويق ضاف كتير جدا عن الجزء الأول. الجزء الثاني من الفيل الأزرق أفضل بكتير جدا على المستوى التقني والمؤثرات البصرية من الجزء الأول من الفيلم. الإثارة والرعب والمؤثرات البصرية دول كانوا السببين الرئيسيين اللي خلوني أستمتع بالجزء ده جدا، وتغاضى عن عيوب الفيلم على مستوى القصة أو الدراما. حاجة أخيرة، هند صبري كان تمثيلها كويس، بس حقيقة مش شايف إنها كانت عبقرية بالدرجة اللي الناس كلها كانت بتتكلم عنها بعد عرض الفيلم. هند كانت كويسة، بس أداها للشخصية مفيهوش شيء مميز تقريبا لأي ممثل كويس بيعمل دور مريض نفسي، عكس خالد الصاوي مثلا. يعني خالد الصاوي ظهر في مشهدين بس في الفيلم، المشهدين دول من رأيي كانت أقوى أداء تمثيلي في الفيلم كله، أقوى من تمثيل هند وكريم عبد العزيز طول الفيلم. وبالمرة إياد نصار كان دمه تقيل شوية. انت فاكر نفسك نجم ولا ايه؟ طب اوصلكوا كل حي يروح لحاله. في المركز الأول بيجي فيلم ليل خارجي. الفيلم من إخراج أحمد عبد الله وتأليف شريف الألفي وبطولة كريم قاسم ومنى هلا وشريف دسوقي. مفاجأة الفيلم بتدور أحداثه كلها في يوم واحد من حياة المخرج محمد عبد الهادي أو الأستاذ مو اللي بيقوم بدوره كريم قاسم. قصة الفيلم باختصار إن المخرج مو بيقابل مصطفى السواق عشان يوصله للشغل، فمصطفى بيورطه في مشوار شخصي معاه وياخده البيت في حتة شعبية في حدائق المعادي، وهناك بيقابلوا توتو فتاة الليل، واتفقوا إن هما يقضوا ليلة سوا هما التلاتة مع بعض في ليل القاهرة. الفيلم بيظهر لنا التناقضات ما بين الفقر والغنى والتعليم والجهل، وإن مهما كان مستواك المادي أو الاجتماعي تفضل تلف في ساقية القاهرة ما بين شغل بالنهار ومحاولة الفرفشة شوية بالليل. أكتر حاجة بتميز الفيلم إنك هتحس قد إيه هو قريب منك كمواطن مصري قاهري بالذات، سواء على المستوى الشخصي أو على المستوى الأماكن. ممكن تحط نفسك مكان أي شخصية من شخصيات الفيلم بتلاقي نفسك قريب جدا منهم، أو حتى في الأماكن اللي ظهرت في الفيلم. شوارع الفيلم شبه الشوارع اللي احنا بنعدي فيها كل يوم، تاكسي، المترو، كل حاجة في الفيلم قريبة منك تقريبا. على مستوى التمثيل بقى، شريف دسوقي اللي بيقوم بدور مصطفى السواق ممثل جامد جدا يا عم الحاج. الراجل بيمثل بسلاسة ومن غير أي تعقيد، ذهنه حاضر دايما، ورياكشناته كلها مظبوطة ومش مفتعلة، وأكيد هو أحسن ممثل في الفيلم ده. أتمنى أشوف أدوار جاية كتير إن شاء الله. في الطبيعي أنا مبحبش تمثيل كريم قاسم الصراحة، بس في الفيلم ده كان تمثيله مقبول جدا وما اتضايقتش منه خالص الحقيقة. منى هلا بقى فاجئتني بتلقائيتها وبساطتها، ومش عارف ليه ما بتظهرش كتير الفترة اللي فاتت الحقيقة. بس كده، دول كانوا أكتر 5 أفلام عربي حبيتهم في 2019. مهم جدا تقولي في الكومنتات إيه أكتر أفلام العربي اللي عجبتك السنة اللي فاتت. كان معاكم محمد الفيشاوي، أشوفكم في حلقة جاية إن شاء الله. السلام عليكم.